ماشي، الناس ابتدوا يدخلوا اهو. جماعة اللايف يعلى بس ونبتدي كلام. السلام عليكم، عاملين ايه؟ هو اللايف ايه؟ اول ما يبتدي يعلى بس يوصل 100 هنبتدي كلام ونعرفهم الدنيا كلها على ايه. اول ما يوصل 100 نبتدي كلام. اول ما يوصل 100 عايزكم كلكم تسجلوا اللايف علشان ممكن اللايف بعد ما ينزل نمسحه. وعليكم السلام يا هنا. هاي، منورين، عاملين ايه؟ طبعا استاذة مي طالعة لايف من الاكونت عندي عشان هي ما عندهاش بيج فيسبوك ولا عندها اي اكونتات غير اكونت تيك توك اللي انا وريته لكم، وطالعة حابة توصل لكم الرسالة برضو هنا على الفيسبوك علشان الناس جمهور الفيس غير جمهور التيك توك، واللي ما عرفش من على التيك توك يعرف من هنا، فاهمين؟ يلا هم الشباب دخلوا وتقدروا تتكلم معاهم، واللي عايز ياخد سكرين فيديو من دلوقتي ابتدوا سجلوا عادي. طيب اوكي، انا هلا هاي الاول. انا هلا حابه احكي بموضوعين بالضبط. مش نعرف في نقطتين معينين انت عايزه تتكلمي فيهم. فايه النقطتين اللي انت عايزه تتكلمي فيهم دلوقتي؟ يا ريت توضحيهم للناس. اوكي. اهم نقطتين، نقطه واحد ونقطه اتنين بالترتيب. ماشي. عشان توضحي للناس القصه كلها ماشيه ازاي. خلاص اوكي. اول شيء انا بدي احكي ان انا الشخص ده خلصت معاه تصوير واتخانقنا من 10 ايام. الموضوع اصلا غير ده انه انا هلا لسه من قيمه كم يوم اجى تهجم علي بالبيت ورحت على اسم الشرطه وبلغت عنه عشان هو عندي له اشياء، بس انا مش هعطيه اياها طبعا الا لما الموضوع يخلص. حوار ان تهجم عليك كده كان يوم المكالمه؟ تاني يوم المكالمه المكالمه بتاعتك انتوا ومسلم اللي نزلت؟ ايوه تاني يوم مكالمه اجى الساعه 11 الصبح يوميها الصبح. وطلع الامن معاه ويحكي مراتي دي مراتي، مع انه كان منزل فيديو ان هو بيقول انه طلقك. ايوه بقت مراته. أيوة. الصبح وبتاع الامن قال له مراتك ازاي؟ انت بتقول ايه اصلا؟ ثاني شيء انا بدي اعرف شغله، هو ليه حاطط صورتي لهلا وعم بينزل صور ان انا لسه بدرس الفرح؟ خلينا في حوار ان تهجم عليك، ممكن تسمعيهم بس الريكوردز اللي انت سمعتها لنا؟ اوكي. ساندي هي سبب المشاكل دي كلها. يا جماعه ممكن تعلوا اللايف بس، نعلي اللايف اكتر من كده علشان محدش يدخل متاخر ويقعد يسالنا تاني احكوا من الاول وكده، عشان مش هنحكي في الموضوع ده تاني. يعني دلوقتي يا مي انت بتقولي ان هو جه بعد المكالمه اللي حصلت ما بينك وما بين ام سليم. جالك الساعه 11 صباحا بوجود الامن بتاع مدينتي بتاع البارك بتاعك اللي انت ساكنه فيه في عمارتك فيه، اللي هي شقتي. ايوه. مش شقه جبس عشان العمليه تبقى واضحه. عشان القصه تبقى واضحه. ايوه. دلوقتي ان هو جالك بعد الحديث اللي حصل او المكالمه التليفونيه بتاعتك انت ومراته اللي هي ام سليم. ايوه، كان وقت التصوير بالبيت عندي اصلا، يعني لما كنت بحكي مع مرته وبسجل كان عندي بالبيت هون، هو مش موجود اصلا. تمام، يعني اللي حصل ده كان في بيتك انت ساعه المكالمه بتاعك انت وام سليم. عشان نوضح للناس الكلام بالظبط. ايوه. جالك تاني يوم صباحا الساعه 11 الصبح وطالع مع فرد الامن المختص في البارك يتعدى عليكي ويقول ان انت زوجته. أيوة. وهو الكلام ده غير صحيح، صح؟ ايوه وقال هاتي الحاجات اللي عندك انت ايه هل اسمعوا الفويس؟ يا ريت كل اللي موجود على اللايف دلوقتي يسمع الفويس كويس. ماشي. هدي المعدات بقى. مش هعطيك شيء. مش هتديني شيء تنصب عليا؟ مش هنصب عليك زي ما انت افتريت عليا. لازم اتصل على الشرطة. بتتصل والله جاية ايه؟ احنا بنتصل، هو اتصل معايا. الشرطة جاية دلوقتي. اوكي. وريني كل حاجة. مش فارق معايا. لا طز مش فارق، هو عارف احمد اصلا والجيران عارف احمد. عادي. هو بيقول لك هو اتصل على الشرطه والشرطه جايه؟ ايوه، هو اول ما عرف موضوع الشرطه اصلا مشي.
يعني دلوقتي انت بتفهمينا دلوقتي يا استاذه مي، انت بتفهمينا دلوقتي ان هو تم التعدي عليكي ورحت على الشرطه ورفعت عليه قضيه عدم تعدي وعدم قذف وسب وشتم، والموضوع يعني دلوقتي في محضر في الاسم، محضر طبعا، نقطه مدينتي في أيوة محضر، ايوه في الورق معايا ومعاكي رقم للمحضر. ايوه طبعا تمام. دلوقتي احنا دي النقطه الاولى. في ريكورد تاني اللي هي كانت بتقول للسكيورتي يطلب الشرطه برضه. هي قالت له انا عايز، هو جاب لها سكيورتي قالت له لا انا عايزه شرطه مش عايزه. ايوه ما هو خلاص. النقطه الثانيه ان السكيورتي كان الموضوع ده في وجود سكيورتي المختص للبارك بتاعك اللي هو في المجموعه بتاعتك. ايوه دي اول نقطه احنا اتكلمنا فيها، ولازم الناس تبقى عارفه يا استاذه مي ان اللي حصل ده بعد الطلاق اللي هو كان الفيك، الطلاق الفيك. ايوه اللي حصل في الفيديو الاخير بينكم انتوا الاثنين. ايوه انه انا تركت، انه قال احنا اتطلقنا يا جدعان بعد ما قص لي شعري. بالظبط، بعد ما قص لك شعرك وحصل المشهد اللي حصل اللي احنا كلنا شفناه وناس كتيره جدا في مصر او في الوطن العربي شافوا الفيديو ده. انت قررتي ان انت تنهي المهزله دي، صح كده؟ ايوه طبعا، لانه صار الموضوع فوق طاقتي، وصار اصلا الموضوع بقله ادب، وصار الموضوع انا غلطانه ان انا عملت كده، بعترف ان انا غلطانه على الموضوع هذا كله، بس الموضوع صار خلاص انا مش قادره، انت بتعمل شغلات انا مش قادره اعملها اكتر من هيك. وبعدين غير كده انت لسه بتشير بصورتي امبارح ان انا لابسه دريس فرح، افهم ليه؟ وغير كده انك انت حاطط صورتي على الفيسبوك على البيج بتاعته علني، طب ليه؟ وقال انه طلقك ولسه عمال بينزل الحاجات دي. ايوه. فانت دلوقتي بتطلبي وده حقك ان انت تطلبي الكلام ده، ان الموضوع انتهى ومن حقك الحاجات دي تتشال من على الصفحات. طبعا اساسي، لازم ما يقعدش ينشر لي اشياء ثانيه. امبارح انت لازم توجهي الكلام ده عشان يبقى مسموع كل الكلام ده، ورجاء ان لازم الحاجات دي والناس تساعدك في الكلام ده. ايوه بليز، يعني هو لازم يشيل كل الكلامها، خلاص انا من 10 ايام الكلامها اتلغى رسميا، ملغي. وهي اعترفت بغلطها يا شباب، يعني هي اعترفت بغلطها وقالت انا عايزه الحاجات دي خلاص، انا غلطت وعايزه الحاجات دي تتشال. شو حبيبي؟ انا كنت عايشه حياتي مع مي. احنا معانا جارة استاذه مي. تقولي لها على الموضوع ده برضه من اول ما تعمليش. خلاص انا عشت معاها الفتره دي بصراحه، انا كل يوم كنت بشوف مي بتنهار، يعني بصراحه ربنا انا وحد تاني، يعني احنا معاها احنا اتنين. كنت بتحاولي تمنعيها يعني من الموضوع ده؟ احنا الاتنين كنا بنقول لها لا ما تستمريش فيه، انا كنت بشوفها بتتدمر كل يوم تعبانه نفسيا، كل يوم بتروح تخلص حاجات وتيجي حاجات تبع الموضوع ده برضه. فانا نفسي يعني صعبت عليا، بقينا نقول لها حرام عليكي انت كده بتدمري نفسك، وكل يوم عمي رخصت نفسي ولا ما رخصتش نفسي، الموضوع انتهى واحنا غلطنا. ليه مثلا ما سمعتش كلام